في ما ماتوا. يا إمام محمد نبينا بنور وهدينا من مكة، حبيبي نوره سطع المدينة. من صلى صلاته وتحلى بشفاته، يا بحت اللي فتله ماشي يشفع له في مماته. نادينا بنور وهدينا من مكة، حبيبي نوره سطع المدينة. صلاته وتحلى بشفاته، يا بحت اللي فتله ماشي يشفع له في مماته. يا إمام محمد نبينا بنور وهدينا من مكة، حبيبي نوره سطع المدينة. من صلى صلاته وتحلى بشفاته، يا بحت اللي فتله ماشي يشفع له في مماته. نادينا بنور وهدينا من مكة، حبيبي نوره سطع المدينة. صلاته وتحلى بشفاته، يا بحت اللي فتله ماشي يشفع له في مماته. يا إمام محمد نبينا بنور وهدينا من مكة، حبيبي نوره سطع المدينة. من صلى صلاته وتحلى بشفاته، يا بحت اللي فتله ماشي يشفع له في مماته. نادينا بنور وهدينا من مكة، حبيبي نوره سطع المدينة. صلاته وتحلى بشفاته، يا بحت اللي فتله ماشي يشفع له في مماته. يا إمام محمد نبينا بنور وهدينا من مكة، حبيبي نوره سطع المدينة. من صلى صلاته وتحلى بشفاته، يا بحت اللي فتله ماشي يشفع له في مماته. نادينا بنور وهدينا من مكة، حبيبي نوره سطع المدينة. صلاته وتحلى بشفاته، يا بحت اللي فتله ماشي يشفع له في مماته. يا إمام محمد نبينا بنور وهدينا من مكة، حبيبي نوره سطع المدينة. من صلى صلاته وتحلى بشفاته، يا بحت اللي فتله ماشي يشفع له في